يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون من الحلويات جدا شهية ومميزة. اليوم رح نعمل مع بعض أطيب وألذ كنافة خشنة في البيت. بتمنى إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها معي وتعالوا نشوف خطوات العمل خطوة بخطوة. أول إشي هون رح نعمله رح نحضر للقطر. بالنسبة للقطر هون رح نحتاج كاستين من السكر. حجم الكاس اللي أنا استخدمته اليوم بالوصفة هو 300 مل. رح نحتاج كاس ونص من المي. هلا هون بحط الطنجرة على الغاز. طبعا عندي الغاز في البداية رح يكون على العالي. أول ما أشوف عندي السكر هون ذاب تماما رح أنزل معلقة صغيرة من عصير الليمون. طبعا لازم تتأكدوا إنه السكر ذاب قبل ما تنزلوا عصير الليمون. بوطي الغاز بتركه تقريبا مدة 5 دقائق، وبعديه هون قبل ما أطفي الغاز رح أنزل معلقة كبيرة من السمنة. طبعا الأطيب بالسمنة إنكم تستخدموا السمنة العربي بتعطي نكهة كثير طيبة. أنا هون استخدمت سمنة خاصة للحلويات. بخلي القطر على جنب، طبعا بطفي الغاز وبخليه على جنب. وهلا هون رح نحضر للكنافة. بالنسبة لعجينة الكنافة طبعا أنا جبتها جاهزة من محل الحلويات. في حال استخدمتوا الكنافة المجمدة طبعا بتطلعوها قبل الوقت من الفريزر، بتتركوها تفك تقريبا مدة نص ساعة. بعديها بتطلعوها من الباكيت وبتبلشوا تقطعوا فيها بالطريقة اللي أنا بقطع فيها هون. طبعا أول ما أخذت الكنافة كانت معي على شكل خيوط طويلة، وبلشت أقطعها حتى صارت معي خيوط صغيرة. بالنسبة للصينية هون استخدمت مقاس حجم وسط. أهم شي عندكم بالصينية إنها تكون إلها حفة، بس ما تكون عالية، تكون حفة وسط. هلا هون رح ننزل السمنة. رح نحتاج نص كاسة من السمنة. السمنة اللي استخدمتها هون هي سمنة حيواني خاصة للحلويات. الأطيب في السمنة إنكم تستخدموا السمنة العربي، هي اللي بتجيب نكهة الكنافة. طبعا هون الأفضل تستخدموها لينة، ما تستخدموا السمنة السائلة حتى تقدروا تفردوها على كل الصينية. هلا هون رح أنزل الكنافة. طبعا بنزلها رش بهاي الطريقة، ورح تحاولوا هون تعبوا كل الصينية. وأي منطقة بتحسوا فيها شوية فراغ بترجع بتحطوا فيها كمية من الكنافة. طبعا كمية الكنافة اللي استخدمتها هون هي 350 جرام. آخر إشي هون رح أكبسها بنفس مقاس الصينية اللي استخدمتها. هاي الخطوة كثير ضرورية حتى تطلع معكم الكنافة متساوية. طبعا كبستها كثير منيح. رح أحط عليها هون ثقل حتى تكبس معي منيح. ممكن تحطوا مرطبان أو قنينة مي حسب المتوفر عندكم. بالنسبة للجبنة هون استخدمت 300 جرام من الجبنة النابلسية و50 جرام من جبنة العكاوي. طبعا الأطيب مع الكنافة إنه يكون عندنا كل المقدار جبنة نابلسية. رح أحكي بالنسبة للجبنة، حليتها كثير منيح من الملح، نقعتها تقريبا مدة يومين، وبعديها صفيتها كثير منيح من المي. لازم تكون عندنا الجبنة مصفية كثير منيح من المي. هيك عندي الكنافة بعد ما رصيتها تقريبا هون تركتها مدة ربع ساعة. هلا هون رح أنزل الجبنة. لازم تكون عندنا هون كمية الجبنة كثير منيحة. مقدار الكنافة اللي أنا استخدمته هون هو 300 جرام، حطيت من الجبنة 350 جرام. دائما مقدار الجبنة لازم يكون أكثر شوي من كمية الكنافة حتى تطلع عنا كمية الجبنة كثير منيحة مع الكنافة. طبعا بنوزع الجبنة، بنحاول شوي نبعد عن الأطراف حتى لما تذوب معنا الجبنة إنها ما تلزق معنا بالصينية. هيك عندي الصينية جاهزة. قبل ما أدخلها الفرن هون رح أحط كمية بسيطة من شعرية الكنافة. طبعا هاي الشعرية ضرورية حتى إذا طلعت مي من الكنافة إنها تشرب هاي الشعرية. طبعا هون رح أحط كمية بسيطة لأنه كمية المي الموجودة عندي بالجبنة كمية جدا بسيطة. رح أدخلها هون الفرن على درجة حرارة 200 الرف الوسط. المدة من فرن لفرن بتختلف، بس أهم شيء اعتمدوا على النظر. أول ما تشوف عندكم الأطراف أخذت لون ذهبي شوي غامق وقدرتوا إنكم تهزوا الصينية، بتعرفوا هيك إنه الكنافة عندكم صارت جاهزة. هلا هون على طول رح أقلبها. طبعا الصينية رح أقلبها فيها لازم تكون مدهونة بكمية بسيطة من السمنة. طبعا ما شاء الله ريحة الكنافة. رح أورجيكم هون لونها. طبعا لونها جدا جميل من غير ما استخدم أي نوع من أنواع ملونات الطعام. إذا حبيتوا تستخدموا ملون طعام ممكن تذوبوه مع السمنة وتدهنوا الصينية فيه. هلا هون على طول طبعا حطيت الصينية على الغاز على أوطى درجة حرارة، ورح أشربها هون القطر. شربوها بهاي الطريقة بتشرب عندكم كمية منيحة من القطر.
وبترجعوا تسخنوا الكنافة شوي إنها تذوب معكم الجبنة تماما من تحت. بالنسبة للتزيين هون زينتها بالفستق الحلبي المطحون، طبعا هو الأطيب مع الكنافة. ما حبيت تزينوها برجع لكم أكيد. وبعديها قدمتها، ما شاء الله كنافة خشنة مقرمشة بنفس الوقت طرية، ما رح تغلبكم بالتقطيع. جربوا طريقتي، بتمنى كثير إنها تعجبكم وأعطوني رأيكم فيها. وهاي وصفتنا لليوم، إذا حبيتوها وعجبتكم ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.